ويسوي لايكات. فاحتراما الجمهور جيش حسحس، وطلبا باسم جيش حسحس اللي اتمناه من عندكم انه ما تمشون ورا شخص منافق. بس هاي اقول لكم اياها، ولا تنخدعون بالمظاهر. واقسم بالله العلي العظيم لو ما اني حالف انه ما اسوي مشاكل لهسه افتح التليفون واشوفكم وتشوفون بعينكم الناس شنو. هسه افتح التليفون اشوفكم الناس شنو، على شرط مقاطع فيديو تسجيلات وكل شيء. خاف يقول لك انا ما ادور ترند، بلسانه يقول على مود نظل بالترند، مو يقول ما ندور ترند وما ندور مشاهدات، بلسانه يقول لك احنا ندور ترند. بس احنا تلافينا المشاكل. فاني بس بالنسبة لجمهوري حتى عماد اسمعها بسمع عندنا، خاف اسد ال live وتجي تخابرني. جمهوري خط احمر، اغلط علي، مو وصلت بيك السب عرضي، سب عرضي هماتين، سب عرضي ما يخالف، قندرني صمم علي، بس جمهوري لا، جمهوري خط احمر. راح يصلك الفيديو راح تسمعه، جمهوري خط احمر. سوي كل شيء علي، اغلط علي ما يخالف، بس جمهوري لا. مصمميني، داعميني، جمهوري، متابعيني، اذا تقرب عليهم قسم بالقرآن، قسم بالقرآن يا رب لو ادري اخسر حساباتي. 1000 سنة ما تنساها، الا خلي الناس كلها تشوفك انت شنو. فراح يصلك الفيديو، جمهوري ما عليك بي، اغلط علي، سب عرضي مثل ما تريد، انشر علي مقاطع اللي تريد تشوه سمعتي، بس جمهوري ما عليك بي. جمهوري لو اخسر حساباتي كلهن، لو اني ادخل سجن، هيك اقولها، لو ادخل سجن، لو يحطوني سكين هنا ويذبحوني، جمهوري ما اسكت عليه. ما عليك بجمهوري، روح شو تريد تسوي سوي ترندات ويا اللي تريده، احكي علينا، نزل مقاطع فضايح، نزلني انا ويا نسوان، نزلني مصلخ، بس الجمهور ما عليك بيه. ما تستعطف جمهوري وتضحك عليهم تقول لهم دز لي اسمك وما ادري شنو واسوي لك توثيق، لا عيب عليك، عيب عليك. اي من كان، الجمهور خط احمر، جمهوري خط احمر، ما حد عليه بجمهوري. وهذا احذر من انذر، قسم بالقرآن، قسم بالقرآن، سمعت او شفت النوب شيء يخص المصممين او يخص جمهور جيش حسحس، بالقرآن، قسم بالقرآن، سمعت او شفت النوب شيء يخص المصممين او يخص جمهور جيش حسحس وحق مسوي لك group وانشروا وخصهم، عيب عيب، احنا قاعدين نتونس، ما قاعدين نسوي معارك بالبرنامج، مو جهال احنا. مسوي لك group، اني هسه مو مشهور، اني هسه مو مشهور، مو عندي مصممين، وحق هاي النعمة، وحق هاي النعمة، فلا عندي group ولا داز بصمة ولا داز رسالة، ولا اعرف المصممين وين اصلا. سوي لك group ودي صورك، ما تستحي. هل انت تعبان الشهرة تجي هيك؟ على العموم جمهوري خط احمر للمرة العاشرة، جمهوري ما حد عليه بي، رجاء لا حد يستعطف جمهوري، لا حد يستعطف جمهوري، ما حد عليه بجيش حسحس، اي من كان ما حد عليه بجيش حسحس. كلهم زلم وكلهم جيش، كلهم الجمهور كلهم اعمارهم كبار ويعرفون الصح من الغلط، ما حد عليه بجمهوري ابد. ان شاء الله نلتقي بالليل يا شباب، نفتح live بالليل، وحب كبير واموت عليكم، اعذروني خاف رفع صوتي، احبكم اموت عليكم. ومرة ثانية ومرة عاشره، المصممين اللي اصحاب اللايفات، اللي يفتح live شركة The Contractors. يطب عليها، يدز معلوماته، ندز له موافقه، يصير من ضمن الشركه. التوثيق بفلوس، احكي لكم اياها علني، التوثيق بالتيك توك حصرا كله بفلوس. اثير منور يا عمري. التوثيق يا شباب كله بفلوس، ماكو توثيق ببلاش. التوثيق اقل شيء، اقل توثيق ب 15 ورقه، ماكو توثيق ببلاش. خاف واحد يكذب عليكم، توثيق ببلاش ماكو. انا واحد من الناس وثقت بفلوس. التوثيق كله بفلوس، ولازم عندك مليون متابع وعندك شروط. انا مشهور وعندي 6 مليون وثقت بفلوس. حب كبير لكم، لا تخلون احد يضحك عليكم. عمري، اشوفكم على خير، مع السلامه.